السلام عليكم. النهارده هنعمل سيريلاك للطيور بالنسبه للبادجي، الروز، كوكتيل، ذره، اي حاجه. ده مناسب للفرخ اللي هو لسه طالع عنده 20 يوم لغايه ما يتفطم. المكونات هتبقى بيضه مسلوقه، تفاح، بسكويت، شوفان. والشوفان دي موجوده عند اي عطار او اي سوبر ماركت. نجيب البيضه، نقشرها ونحطها في الخلاط، نقطعها ونحطها في الخلاط. والبسكويت برضه بنحطه في الخلاط. التفاح بنقشره ونسلقه نص سلقة كده بحيث ان هو يبقى طري معانا، ونحطه على الخلاط. يبقى نحط بيضة، نص تفاحة، 4 بسكويت على 3 معالق شوفان. كل الخليط ده بنحطه في الخلاط، ونحط ربع كوباية مية بحيث ان احنا نخلي الخليط لازج معانا. ونقوم شغالين الخلاط لغاية ما الخليط يبقى ناعم خالص مفيهوش أي كلكعة. نفضل نعمله في الخلاط لغاية ما يبقى ناعم خالص، يبقى بالمنظر ده. هيبقى بالمنظر ده. اللزوجة ديت مناسبة جدا، وخفيف، مش بنعمله تقيل. مينفعش نعمله تقيل عشان غلط على الطائر. خلي اللزوجة خفيفة خالص. وده للطائر بيبدأ سنه من أسبوعين 3 أسابيع. أنا بنعمل خليط بنحطه في برطمان ونحطه في التلاجة، بنسحب منه شوية اللي احنا عايزينهم. ولو هو ساقع بنعمله حمام مياه سخنة، لأنه لازم يكون ساخن. بنحطه في مياه سخنة ونقلبه. نفضل نقلب كويس، نطلعه ونقلبه كويس، ونلسه نشوفه دفي ولا لأ. أول ما نلاقيه دفي بسيط كده نقوم مطلعينه من المياه السخنة. وهو دلوقتي جاهز. هو كده دافي اهو. دافي مش ساخن، لأنه لو ساخن هيحرق الحوصلة بتاعة الطائر. لازم يكون دافي. ممكن لو عندنا ترمومتر درجة الحرارة بتاعته من 38 ل40، درجة الحرارة المناسبة للطائر ياخد فيها السيرلاك. ولازم يكون لزوجته بالمنظر ده خفيف عشان يتهضم بسرعة في المعدة ما يكلكعش، لأن الطائر بيبقى لسه صغير. كل ما بيكبر في السن شوية ممكن نتقلهوله شوية، بس هي اللزوجة دي كويسة في سن من أسبوعين 3 أسابيع. ودلوقتي هوريكوا ازاي برضو نأكل البغبغان. دلوقتي عشان نأكله نجيب سرنجة من أي صيدلية 20 سنتي، خرطوم قسطرة اللي هو بيكفي الكنبة، خرطوم قسطرة. الاتنين دول مش هيعملوا 5 جنيه. نقوم مطلعين السرنجة، سرنجة بالمنظر ده. نجيب الخرطوم ونبيته في السرنجة، ودي السرنجة والخرطوم بالمنظر ده يبقى لين معانا. دلوقتي هنبيته في السرنجة. دلوقتي بيتنا في السرنجة بالمنظر ده. السرنجة، خرطوم، نقطعه حوالي 7 سنتي ولا 6 سنتي. المنظر ده هو باين كويس في السرنجة. ودي للتأكيد أحسن من نشتري سرنجة تأجيل بسعر مكلف علينا. دلوقتي هنعبي السرنجة ونأكل البغبغان. استنى. دلوقتي ملينا السرنجة، وبنتأكد
إن مفيش فيها أي هوا. السرنجة مفيهاش أي هوا، هي الأكل بس. ماشي. دلوقتي هنروح نأكل البغبغان بتاعنا. البغبغان من عمر أسبوع، أسبوعين ل3 أسابيع بنديله 12 سنتي، 12 سنتي سيرلاك. السرنجة مكتوب عليها أرقام 10 15 سنجري 20 سنتي، نديله 12 سنتي، يعني 15 12 يعني من السرنجة لغاية 12 سنتي. والوجبة بتبقى كل 5 ساعات، كل 5 ساعات بنديله 12 سنتي. يلا بينا نروح نأكل. تعالى بومبا، تعالى بومبا، جود بوي. الدرة ده طائر ذكي جدا ويسمع الكلام. هو جاي على السرنجة وهنبدأ نأكله.